2. التفسير السليم لمجتمع المدنية. سيساهم تعميم مساعينا حول شرح المجتمع السومري بنطاق أكثر تفصيلا في زيادة قدرتنا على الفهم والاستنارة. ما علينا عمله هو تحليل المدنية وإسقاط أقنعتها المتكاثرة بإفراط في ذهنيتها ومؤسساتها، وأظهار الوجوه المستترة وراءها، وإبراز المصالح الحقيقية المخفية تحتها، والكشف عن أحوال المجتمع بشكل ملموس وشفاف. فمجتمعنا التاريخي يتذرع بأن الحضارة القديمة شاخت سعيا منه لإبراز ذاته يافعا باسم العصر الحديث، العصر القريب. ثمة غرابة في الأمر، فالشبيبة تعبر عن ولادة ظاهرة وعن التوقيت المقارب لولادتها. فإذا كان المجتمع السومري يمثل لحظة ولادة مدنيتنا مثل ما برهنا، فيجب تحديد المرحلة الشبابية وفقا لذلك. في هذه الحالة سندرك أننا نمثل مجتمع المدنية الأكثر شيخوخة، وأن صفات الحداثة والشبابية ليست إلا خداعا ورياء. إن قراءة الزمان بالعكس وإبراز العجوز وكأنه شاب يافع هو استمرار لعملية التقنع المعمول بها بشأن مجتمع المدنية. السؤال الأساسي الذي يجب طرحه هو: لماذا يرى مجتمع المدنية والذي يمكننا نعته بحضارة المدينة أنه بحاجة ملحة إلى التقنع؟ لقد استمرت مهارة الكهنة السومريين في التقنيع المذهل بلا انقطاع، وإلا لماذا تحولت الألوهية المتميزة بمضامين أصيلة وثمينة في بداياتها إلى اصطلاح أولي في انعدام المعنى والحط من شأن الإنسان بالأكثر؟ ذكرت العديد من الآراء لصالح أو ضد مجتمع المدنية، لكن أكثر شيء يصعب التعبير عنه والنجاح فيه هو توجيه الانتقاد الراديكالي إلى المدنية والشروع عمليا في تجاوزها. هذا ما يدل على فشل الشروح الحاصلة بصددها، كما يجمع المعنيون بالأمر على تعرض طموحات البشرية إلى الحرية لقمع مريع. ويكثر القول مرارا بوصول المدنية منذ زمن بعيد إلى وضع عقيم يستحيل فيه الاستمرار بها. يحكم هيجل على تاريخ المدنية بأنه مراسيم المذابح الدموية، إذ لم تمض سنة واحدة من دون حرب، وتنعكس الحياة تحت نير القمع والاضطهاد وكأنها قانون من قوانين الطبيعة، ويبجل الاستغلال ليصبح قاعدة راسخة في الحياة. أما الصدق والشفافية والالتزام بالأخلاق فيندرج في قائمة الغباء والحماقة. أود الوصول إلى نتيجة مفادها ضرورة شرح مجتمع المدنية بمضامين تساعد على انتقاده بشكل يمكن من تجاوزه وتخطيه. فقد برز في مساعي وجهود العديد من المدارس تتقدمها المدرسة الماركسية أن الاقتصار على انتقاد الحداثة الرأسمالية لا يكفي للتمكن من تخطي مجتمع المدنية. يعزى ذلك أساسا إلى عدم القدرة على تحليل مجتمع المدنية الذي تتقيد به وكأنها مكبلة إلى حلقة ضمن حلقات سلسلة متماسكة. لهذا السبب نرى أكثر المعارضين صرامة من بين الآراء العالمية الأوروبية المركز وكأنهم هزيلو التأثير وليسوا ذوي شأن. ما نحن بحاجة ماسة إليه هو السرد الواضح والمفهوم لعقد الصلات بين المدنية الأوروبية وسابقاتها من حضارات ومدنيات بتواريخها ومجتمعاتها، تماما مثل أهمية الربط بين الثقافة النيولوتية والمدنية الأوروبية، والحكم علي بالرزوح تحت نير أقصى أشكال ضغط هذه المدنية. إنما يفرض علي القيام بتفسيرها كحق طبيعي وكواجب ملقى على عاتقي، حتى ولو صنعت ذلك بنحو هاو وغير احترافي. ألف: يعد شرح المدنية قضية من قضايا السوسيولوجيا البنيوية قبل أي شيء آخر، فإذا كان الشرط الأولي لكينونة العلم هو عدم التمرغ في مستنقعات الوضعية وتقديم الخدمات إلى علم المعنى الذي يتخطى التمييز بين الذات والموضوع، فإن الحاجة الماسة إلى ذلك تبرز في ميدان السوسيولوجيا البنيوية أكثر من غيرها. فالمهمة الوحيدة للسوسيولوجيا العامة هي تشخيص أمراض المجتمع ومداواته، تماما مثلما الطبيب الذي يقوم أساسا بالتشخيص والمعالجة قد يكون للمعرفة دافع واحد لا غير، ألا وهو إضفاء المعاني على الحياة التي نتشبث بها. وهذا ما سيمنحنا فرص فهم القضايا البنيوية وإمكانية إعادة هيكلتها في حال وجود خلل. يعتبر مجتمع المدنية أكداسا من البنيويات التي يلاقي علم المعنى صعوبات بشأنها أكثر من غيرها، ووجود هذه الأكداس بحد ذاته على علاقة وثيقة بتزوير علم المعنى وإخراجه من كينونته. إنه كيان غريب، بل هو لوثان متنكب كل أسلحته وقابض عليها بيديه،
ليرغم ضحيته التي تحتضر في حال وجودها على الاعتراف بالكذب ككلمة أخيرة، وإلا فسيقوم بالإبادة بشتى الأساليب. إن تشبيه هذا الكيان أي المدنية بشتى ضروب الوحوش هو تعاط صحيح، لكنها مقاربة متخلفة للغاية، خاصة إذا كنا نتميز بهوية إنسان العلم، فإن هكذا مقاربة لن تذهب بنا أبعد من خيال الطفولة، الخيالات الوحشية. كما أن التشخيص المقتدر للوحش لا يكفي، بل يتطلب المداواة العاجلة أيضا، وأيضا للعيان أن كافة محاولات العلاج ذهبت سدى. أما الدماء المراقة كالسيول وأنماط الحياة المؤلمة والمريرة والمعرضة للإبادات الجماعية المروعة والمجاعة والبطالة التي هي أنكى من السوء ذاته واستشراء مختلف أنواع الأمراض ودمار البيئة الأيكولوجية، بيئة الحياة التي لا غنى عنها للعيش، فكل هذه الظواهر ما هي في مراحلها الأخيرة إلا تقرير أو إقرار بإمكانية اختزال الوضع الأخير القائم وحشره في جملة مقتضبة. لذا وباعتبار أن الآلاف يزعمون أنهم معنيون بعلم الاجتماع كميدان للسوسيولوجيا الحرية والسوسيولوجيا البنيوية، فعليهم إثبات جدارتهم في التشخيص والمعالجة ما داموا يتطلعون للخلاص من أكوام القاذورات التي يحيون ضمنها. وفي حال العكس فمثلما قال أدورنو: لن تبقى لجميع الآلهة السماوية لمن يسمون بالعلماء أية كلمة تقال بعد تشييد معسكرات الإبادة الجماعية. لا تنحصر المدنية في كونها مراسيم المذابح الدموية فحسب حسب تعبير هيجل، بل هي أنكى، حيث تعرض معاني الحرية إلى الإبادات العرقية المتواصلة، رغم أن الحرية هي الدافع الوحيد لحياة الإنسان، فلا يتبقى منها سوى رواسب الحياة. وبتشخيص أكثر شفافية فالمدنية هي البقايا المتبقية من إفراغ معاني الحياة الحرة من فحواها.